هذه الشيلة إهداء من أمك صالحة أم مساعد. حقق الله الأمان، تستحقين التهاني، بانتقالك بعد 5 سنين صبر يا تغريد. حقق الله الأمان، تستحقين التهاني، بانتقالك بعد 5 سنين صبر يا تغريد. بعد عزمك للمعالي، بعد جهدك والتفاني، جاتك الفرحة وجاتك عاقبة تلك الجهود. يا تغريد اليوم تعجز بالمديح بصح لساني، لانك النجم في سما التعليم والعالم شهود، تعليم والعالم شهود. كم صبرت وانتظرت النقل من ماضي الزمان، واصبح اليوم انتقالك عيد في هذا الوجود. اطمخي وتفاخري لان المعالي لك مكان، وانتقال معلمه فرصة لتجديد العهود. صانعها اجيال تحتار القوافي والمعاني، في صفاتك لانها فوق التخيل يا تغريد، فوق التخيل يا تغريد. جهدك المشهود في التعليم يبقى كل آن، مضرب الامثال بالرفع على اجيال يعود. يا عسى دايم تكوني في سرور وفي امان، يا من اخلاقك عظيمة كلها طيب الوجود. بعد صبر بو سلمان عوامي في الغربة يعاني، جتكم الراحة وعدتم والفرح فيكم يعود، والفرح فيكم يعود. بيض الله وجه زوجك وسنة طول الزمان، ربنا يعطيكم الصحة وبأفضاله يجود، صحة وبأفضاله يجود. حقق الله الأمان، تستحقين التهاني، بانتقالك بعد 5 سنين صبر يا تغريد. بعد عزمك للمعالي، بعد جهدك والتفاني، جاتك الفرحة وجاتك عاقبة تلك الجهود. يا تغريد اليوم تعجز بالمديح بصح لساني، لانك النجم في سما التعليم والعالم شهود، تعليم والعالم شهود. كم صبرت وانتظرت النقل من ماضي الزمان، واصبح اليوم انتقالك عيد في هذا الوجود. اطمخي وتفاخري لان المعالي لك مكان، وانتقال معلمه فرصة لتجديد العهود. صانعها اجيال تحتار القوافي والمعاني، في صفاتك لانها فوق التخيل يا تغريد، فوق التخيل يا تغريد. جهدك المشهود في التعليم يبقى كل آن، مضرب الامثال بالرفع على اجيال يعود. يا عسى دايم تكوني في سرور وفي امان، يا من اخلاقك عظيمة كلها طيب الوجود. بعد صبر بو سلمان عوامي في الغربة يعاني، جتكم الراحة وعدتم والفرح فيكم يعود، والفرح فيكم يعود. بيض الله وجه زوجك وسنة طول الزمان، ربنا يعطيكم الصحة وبأفضاله يجود، صحة وبأفضاله يجود.